أريد أن أقول شيئا للسيد القائد. أنا كابنته وربما أكون كحفيدته، ولي اسمح لي أن أقولها بصدق عند الإمام الحسين وأمام عتبة الإمام الحسين. مولانا أنت قائدنا، ونحن نعرف أنك الإنسان قبل كل شيء، ولكن نحن يا مولانا، ولكن نحن يا سيدنا وقائدنا وأبينا تألمنا لشهادة الشهيد قاسم مرة، ولكن تألمت لتبعتك 10 مرات. وأنا أقولها أمام الإمام الحسين: روحنا ودماؤنا وحياتنا وضلوعنا وماء وجهنا وكل ما لدينا فداء لدمعة على وجهك، وفداء لبسمة ثغرك، وفداء لتراب أقدامك. نحن نرى فيك وجه الإمام الحجة سلام الله عليه. نعرف أنك لست الإمام الحجة، ولكن نرى فيك وجه الإمام الحجة، نرى فيك نور الظهور، نرى فيك اليد التي برغم تعبها سوف توصلنا إلى الإمام المهدي بسلام وبصيرة، وسوف توصلنا إلى الظهور بسلام وبصيرة. روحنا فداء لك، لا تبكي أمامنا مجردا. نحن نعطيك كل ما لدينا، أبناؤنا، أموالنا، أرواحنا، ونحن معك في هذه الحرب الثقافية وهذه الحرب